اهلا وسهلا فيك ست مها، اكيد ذكرتك. كيف صحتك شيف؟ منيح، انت كيفك؟ بدي اقول لك تسلم لي، كيف بيعملوا السوفليه؟ بطاطا سوفليه او حلو ايه سوفليه. معروف، اذا فيك تعطيني ال recette الدقيقة. دقيقة وحدة؟ لا الدقيقة يعني المضبوطة. الدقيقة، بس عم نقصد ست مها البطاطا سوفليه، لأنه في نوع حلو اسمه سوفليه، لنعرف شو بدي اشرح. مانيش عارفة. انت شو قالوا لك؟ سوفليه طيبة وهيك؟ ايه السوفليه المالحة. المالحة هيدي هي البطاطا. ايه. تكرمي ست مها. سلم دياتك. يا اهلا وسهلا فيكي، منيح قالوا لك المالحة لنعرف شو بدك. ايه. يلا بخاطرك. بخاطرك انت. تسلمي تسلمي. كمان بناخذ اتصال. الو.